فيقعد يدعي ربنا، فتفتكر يا ربنا وفقك انك تقف في بيته وترفع ايديك ليه، ووفقك انك انت تتوسل اليه. يا اخوانا الفرح بالله ده اكتر احساس انا في قلوب الصالحين، انك تبقى فرحان ان الجميل ده العظيم ده الغني ده القوي ده الوهاب ده ربك انت، مولاك انت. احنا لينا رب يا جماعه، عيب ان احنا يبقى في حياتنا مشاكل هو ربنا. عارفين اللي ماشي حافي وهدومه مقطعه، واحد بيقول للناس هو ده يا عيني ابوه ميت، قالوا له لا ده ابوه عايش. لا عايش وسايبه كده ازاي؟ طب ده يا عيني ابوه فقير، قالوا له ده ابوه ملياردير. طب ابوه قاسي بقى وشديد، وقالوا له ده ابوه طيب جدا. يبقى ابوه بخيل، قالوا له ده ابوه كريم كرم رهيب. فيقوم الراجل رايح للولد اللي ماشي يقول له حبيبي يا حبيب قلبي ارضى ابوك عشان ابوك يرضيك، لان لا يمكن يكون المشكله من ابوه. يا جماعه احنا لينا رب قدير، لينا رب عظيم. لما يبقى في حياتك مشكله وليك رب بالكرم ده يبقى بنتي، لما يبقى في حياتك مشكله وليك رب بالعظمه دي يبقى انت. عارفين يا شباب، عارفين لو نمله وقعت في كوبايه ميه، النمله دي اكبر مشكله في حياتها الوقت، النمله بتموت. نمله تفضل تفلفص ليه؟ لان اكبر مشكله في حياتها الوقت بتحصل. انا هاجي بصبع ايدي الصغير هشيل النمله من كوبايه الميه، هنقذ حياتها من اكبر مشكله في حياتها. بايه؟ بصبع ايدي الصغير. ولله المثل الاعلى. انت ربنا قادر انه يحل مشاكل حياتك ويحقق احلام حياتك باسهل مما انت قادر ان بصبع ايدك الصغير تحل اكبر مشكله في حياه النمله دي. يا اخوانا احنا لينا رب عظيم، لازم نفرح بربنا. ولكن اللي احنا بنقوله ده كله ربنا هيديك في الدنيا ايه يا جماعه؟ في حاجه ثانيه اسمها الجنه يا جماعه، جنه في الدنيا والاخره. الشباب اللي راكب عربيه 128 وهو ماشي ده بيلاقي جنبه حته لانسر معديه، يقول هي دي الناس اللي عايشه. بتاع لانسر يشد على الطريق يلاقي حته بي ام فيها 7 طلع، يقول انت يا رب هنطلع على وش الدنيا. بتاع البي ام يطلع على طريق الساحل الشمالي يلاقي حته همر بتشد معاه، يقول يا رب هنفضل مسؤولين في الحياه كده لحد امتى؟ بتاع الهمر يجي يكمل يلاقي حته بنت اللي طالعه له من جزء بكر ولا حاجه، بنت اللي 3 مليون، يقول يا رب هنفضل فقراء كده لحد امتى؟ يا اخواني احنا ليه في الدنيا طموحين وليه في الاخره زاهدين؟ ليه في الدنيا عايزين نزيد وفي الاخره مش عايزين نزيد؟ يا شباب مين فينا لما بيحط راسه على المخده بالليل بيفكر في الجنه؟ يا جماعه الجنه مش شويه خضره وميه، يا جماعه الجنه مش بنوعدك بشقه تسعدك، يا جماعه الجنه مش فيلا على الساحل الشمالي، يا جماعه الجنه مش نادي من النوادي ومكان فيه حياه اجتماعيه نشيطه. يا اخوانا الجنه الفرق بين الجنه والنار مش الفرق ما بين انت كونتيننتال وسجن من السجون، فرق بين الجنه. يعني ايه كلمه الجنه؟ يعني ايه يا اخوانا كلمه الجنه ده؟ الدنيا قال لك عجائب الدنيا السبعه، طب يا ترى عجائب الجنه قد ايه؟ ربنا خلق على وجه الارض 20 مليون نوع من انواع الكائنات الحيه، احصاء من علماء الاحياء 20 مليون نوع من انواع الكائنات الحيه. الله مش قادر يخلق لك انت لوحدك في الجنه 20 مليون نوع من انواع النعيم واصناف النعيم؟ يا اخوانا انا بكلمكم دلوقتي عن اعظم صفقه في حياتنا كلنا. طب اوعى انت بتبيع ايه؟ اوعى يبقى جنه عرضها السماوات والارض وانا ماليش فيها شبه. اكبر خساره في الدنيا ان جنه عرضها السماوات والارض وانا حرمت نفسي من نعيمها بسبب دنيا فانيه دائره حقيره. انتوا عارفين يا جماعه يعني سبحان الله العظيم كانوا في لما تروحوا رابعه بقى تاخدوا ماده الكوميونتي يقول لك فيه ايه؟ يقول لك في اول كلمه فيه كده في التعريف بتاعه يقول لك it is a new dimension of medicine، ده افق جديد من افاق علم الطب. اهي الجنه كده new dimension of happiness، افق جديد من السعاده. الموضوع يا جماعه ما لا عين رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على ايه؟ على قلب بشر. يعني ايه ولا خطر على قلب بشر؟ مش على قلبي وقلبك، ده تصميمات ازيائك في الجنه ما خطرتش على قلب اعظم مصمم الازياء في العالم، ده تصميمات مجوهراتك في الجنه ما خطرتش على قلب اعظم مصمم المجوهرات في العالم، ده تصميمات اسرك في الجنه ما خطرتش على قلب اللي بنتك محل الهند، ده تصميمات الديكورات بتاعت القصور بتاعت الجنة ما خطرتش على قلب اعظم مهندس الديكور في العالم. غير ان الجنة الشباب فيها نعيم تاني. كتير من الشباب يعني في الدنيا يعني بعد عن طاعة ربنا بسببه نعيم اسمه نعيم الحب.
يعني ايه نعيم الحب؟ يعني دلوقتي اي شاب او اي فتاه يقول لك انا نفسي احب واتحب، انا نفسي احس ان في حد بيحبني، وتلاقي الشاب والفتاه عايشين الست سنين بتوع الكليه في قصه حب ساخنه تصدرها المواساه والازاريطه من سنه اولى لسنه ثالثه، وفي النهايه يا عيني تلاقوا في سنه امتياز كل واحد راح لحاله، كأن قصص الحب الساخنه دي ولا كانت موجوده اصلا. يعني يا شباب في الجنه في نعيم اسمه نعيم الحب. يعني شوف كده ربنا بيقول لك ايه، وشوف ربنا بيقول لك ايه نعيم. يعني ايه زوجتك وحبيبتك في الجنه، يعني ايه زوجك وحبيبك في الجنه. شوف ربنا بيقول لك ايه، بيقول لك فيهن قاصرات الايه، قاصرات الطرف. يعني انت الطرف ده اللي هو العين اللي ساحره من شده الجمال بتاعتها. قاصرات الطرف يعني حبيبتك وزوجتك في الجنه بتبص لك الراجل ده عيني خلاص مش قادر يستحمل، شوف حد تاني. قاصرات الطرف. خد يا عم بلا خد يا حبيبي مين دي يا عم، ده بركه بركه. قاصرات الطرف يعني من كتر حبها ليك مش قادره تشيل عينها من عليك. تخيل انزل بتاعت الكليه شوف اي واحد واقف مع واحده مش قادره تشيل عينها من عليه، ولا مفيش الكلام ده. انما دي قاصره لعينها وجمال عينها الساحر عليه، وانت كذلك. طيب وايه ثانيه ربنا يقول عربا ايه التراب. قال لك يعني ايه عرب؟ قال لك عرب يعني بتعرف تعرب عن جمال مشاعرها ناحيتك، يعني بتعرف تقول كلمه بحبك. يعني لو كتبت لك جواب حب من ناس زوجها وحبيبها هتزود قلبك من كلام الحب. عرب بتعرف تقول كلمه بحبك. طب تخيل بقى ربنا كمان بيقول ايه، بيقول طبعا الستات هيتجننوا دلوقتي. هو ده زوجتك في الجنة وده زوجك في الجنة. شوف بس علاقة الحب شكلها. ربنا بيقول يسقون من رحيق المختوم. طب يا رب ليه ربنا ما قالش يشربون من رحيق المختوم؟ يشربون يعني انا قاعد فقلت ايه عايز اشرب ينزل قمت شارب. قال لك يسقون مش كده، يسقون انت قاعد بقى مع زوجتك وحبيبتك في الجنة فجاي تمد ايدك تشرب كوبايه العصير تقول لك والله ما انت مادت ايدك. امال ايه؟ انا اللي همد ايدي وامسكها واسقيها لك بايديا. فتخيل بقى اجمع الثلاث ايات مع بعض كده وانت اجمع الثلاث ايات مع بعض كده. قاصرات الطرف عينيها مش قادره تشيل عينها من عليك وهي بتقول لك بحبك وماسكه كوبايه العصير بتديها لك. اصحى يا ابني اصحى حبيبي انت في الدنيا اصحى يا ابني احنا لسه في الدنيا يا حبيبي. الكلام ده بيكمل ان شاء الله لما نبقى نشتغل ونسمع ثمن الجنة بكلامنا ان شاء الله. انما احنا دلوقتي لسه في الدنيا. شباب يا عيني شباب عايز ربنا يجوزكم يا شباب، ربنا يجوزكم احسن جوازات يا رب. خدوا بالكم في جوازات حلوه وجوازات مش حلوه. عارفين اللي كان مستعجل على الجواز قوي زي الشباب دلوقتي كده بنتجوز واحده طبعا بنفتح على راسنا الدكتورات اللي ان شاء الله بكره دول هيبقوا داعيات الى الله كلهم باذن الله، وكل واحده هتجيب لنا ان شاء الله 10 صلاح الدين باذن الله سبحانه وتعالى او 15 صلاح الدين يعني. ولا تزعل. فالمتجوز فطلعت الجواز صعب قوي. يوم الدخله قفلوا الباب الجيران سمعوا خبط ولزقوا وشباشب وضرب وبعد كده الباب مفتوح وصاحبنا مسؤول بره. فقالوا له طلقها، قال لهم لا اطلقها ابدا. يا عم ده انت وارد في كل حاجه. لا اطلقها ابدا. ثاني يوم رزع وخبط وشباشب والموضوع بيكبر وبعد كده الباب مفتوح وصاحبنا مسؤول بره. قالوا له طلقها، قال لهم لا اطلقها ابدا. قالوا له ليه؟ قال لهم اخشى ان اطلقها فيتزوجها غيري فيفتن في دينه. فمرت الايام توفاها الله انتقلت الى رحمه الله. فهم خارجين بقى قالوا لهم انتظروا. قالوا له ايه؟ قال لهم اللهم اني اشهدك انها طالق. قالوا له يا عم يعني انت عايز طول حياتك تقول لك طلاقها؟ بتقول لا لما يتوفى الله طول طالق. قال لهم اخشى ان تحشر معي. انتوا مجال الدنيا بقى. انت عارف كان الشيخ امين الانصاري كان يقول لي وانا لسه طالب قدكم كده واروح ازوره في مصر يقول لي كل واحد هيتجوز على قد دينه. الكلمه دي كانت بتتعبني قوي بس والله يا شباب لما الواحد شاف جوازات اخواننا كلهم عرفت ان كل واحد هيتجوز على قد دينه. ربنا يعني برضه عشان ما يبقاش متعصبين للرجاله على الستات. احد اخواننا اتصل بيه واحد فقال له الحقني يا عم الشيخ. قال له انا في مصيبه. قال له جوازي بكره. يا عم وما تدري نفس ضيقه في التابوت. قلنا لا ايه المشكله؟ قال له ابويا قال علي الطلاق بالثلاثه
لا الزفه خارجه من بيتنا. قال له يا عم ابوك وبر الوالدين خرج الزفه من بيت والدك. قال له ما هو حماها كبرت في دماغه